السلام عليكم، جمعة مباركة كاع خاوتي وحبابنا. أنا في مسجد فرايبورغ، الله يبارك راه معمر. الجمعة الأولى فاتتنا، إن شاء الله نوصلوا بالجمعة الثانية اللي تبدأ على 2:30 إن شاء الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. ما شاء الله هم يقواو خاوتنا والمساجد راهي تكبر، الله يبارك ما شاء الله. هذاك جمعية الثقافة والتواصل فرايبورغ ما شاء الله. هما يكملوا دوكا خاوتي الصلاة، هم يصلوا على كل حال، يكملوا الصلاة إن شاء الله. نتوضا نحضروا الجمعة الثانية. الله غالب في فرنسا كان يوصلوا حتى الثالثة. المهم صلوا عليه. الله يبارك ما شاء الله. الجمعة الأولى كملت، هم بداو يخرجوا. حنا دوكا إن شاء الله نحضروا الجمعة الثانية إذا حب ربي. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. الله يبارك كاع الجنسيات هنا ما شاء الله. المهم الدين واحد. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. مدينة فرايبورغ.